السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والاشتراك الفيديو مع أصدقائكم أو عائلتكم أو أصدقائكم لتعم الفائدة. الآن غادي نبداو واحد الفيديو اللي هو غادي نحطو لكم تشوفوا إن شاء الله الرحمن الرحيم، اللي هو فيه الإفادة لجميع الناس إن شاء الله الرحمن الرحيم. هذا دواء والشفاء عند الله سبحانه وتعالى. وقبل البدء في الفيديو نرجوكم الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. المهم هذا الفيديو الاخوان ديالي غادي نشاركو معكم في هذا دواء ان شاء الله الرحمن الرحيم اللي فيه الشفاء ان شاء الله، والشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. هذا غير دواء، هذا واحد الدواء اللي هو كيكون في جميع المنازل، في الديور كاملين، في الكوزينة كاين كاع هادشي. هاد الدواء كينفع لواحد المرض اللي هي الكحة. كاين اللي كيقول لها الكحة، كاين اللي كيقول لها الكحبة. المهم اللي كيكح بزاف هكذا كتشدو الكحة وما كيبغيش ينعس. باش نوصل لكم واحد شويه الفكرة، المهم غادي نبدا لكم بهذا الدواء هذا اللي خديت منه التجربة. هذا سييتو سيوه الأطفال، وغنعطيكم المقدار ديال الدراري الصغار والمقدار ديال الناس الكبار. اللي كتشدو الكحة بزاف ما تينعسش، هذا أقسم لك بالله العلي العظيم إلا مجرب كي غتشربو تحس بالرحمة وغتنعس، تحس بالراحة، الراحة سبحان الله العظيم. المهم كنبداو معكم، غادي نشرح لكم هادشي اللي عندي هنايا. هذا كنقولو الكمون، هو الكمون. انا درت لكم هادشي غير في الكاس باش يبان. هذا الكمون، وكاين اللي تيقول له الكمون. هادي الزيت لو سيور. ما بغيتش نعمرو الكاس باش ما نضيعوش. المهم انا عطيت لكم غير واحد التجربه اللي هي بسيطه باش تشوفوا شنو كاين. هادي الزيت لو سيور، هادي زيت روميه ماشي بلديه، الزيت روميه. ما ديرش الزيت البلديه، حيت الا درتي الزيت البلديه وشربتيها وضربك البرد عليها، عارف راسك ما غاديش تنعس، غادي تزيد تمرض بالكحه، غادي تزيد حيت هي سخونه غتزيد تمرض. يعني الزيت لو سيور، هذا الزيت لو سيور. وهذه قرعه ديال العسل. كاين العسل اللي كتباع، هذا عسل الازهري ديال كيتباع في مرجان، في اسيما، كاع كيتباع فيهم. هاد اللي ما عندوش العسل الحره ولا هادي، حتى هادي راه مزيانه. واللي ما عندوش هادي ودار العسل الحره كاع اللي هي طبيعيه مزيان. او لا ما لقاش هاد العسل بالضبط، يدير سنيده في بلاص هاد العسل. عقلوا لي هادي في بلاصه العسل. المهم ثلاثه د الحوايج اللي عندنا. غادي نبداو كيفاش نستعملو هاد الشيء. باش غادي نستعملو هاد الشيء غادي نبداو بالكمون. هو الاول الكمون، مثلا دري كبير. المهم نديرو حنايا ماشي مشكل، من بعد عاد نديرو شحال ديال المقدار. دابا غادي نديرو كاع هكذايا. هذا الكمون ولا الكمون، كيكون مطحون ولا الكمون. كاين اللي كيقولوا الكمون ولا الكمون. كنحطو هذا هنايا، كنديرو واحد معلقه كبيره، ولا تنضيفو عليه
هاد الزيت لوسيور درتي معلقة، دير حتى هي واحد شوية ديال المعلقة بحال هكدايا، معلقة ديال الزيت لوسيور تنديروها هنايا، باش تكون في الطبيسيلة تدير هاد الجوج. حنا دابا درنا الكمون والزيت لوسيور، تنضيفو معاه شوية ديال العسل، شوية د العسل ولا سنيدة، هادي باش غير كتحيد ديك المرورة ديال هاد الكمون والزيت لوسيور. هي تكون ما يابساش، كنديرو العسل شحال ما غير شي شويه، حاول غير باش تحليه شويه وصافي، غير باش تجي شويه د الحلاوه، ما تبقاش مره. وهادشي دابا اللي درنا هنايا تنحاولو نخلطوه مزيان بحال هكذا، نخلطوه مزيان حتى يتخلط. تنحاولو نخلطوهم مزيان يتميونجاو. بحال هكدايا مع العسل. الا لقيتي تسخنها واحد شويه باش كتطلق، الا كانت جامده ولا هادي سخنها غير شي شويه الدفا، ماشي كاع تطبخ، غير شويه الدفا صافي. هاد الدفا تطلق هكدايا باش ما تبقاش قاصحه، وكتميلونجي هاد ثلاثه ديال المسائل اللي درنا هنايا، الزيت لوسيور قلنا والكمون شويه د العسل ولا سنيده، صافي تيولي ميلونجي بحال هكدايا. هانتوما شفتو. حنا مثلا اللي هو كبير بحال مثلا من عندك من 12 عام الفوق، 12 عام الفوق ولا كاع نقولو من 7 سنين الفوق، ماشي مشكل ياكل شويه معلقه، ما تكونش كبيره بزاف. وهادي الدري صغير تحاول تعطيه معلقه صغيره بحال هكدايا، معلقه صغيره صافي، تتقول يا بسم الله بسم الله، هي اللي فيها كلشي كاع. احسن حاجه هي بسم الله، وكتضرب هاد المعلقه بسم الله بحال هكدايا وزوين. احسن من السيرو، احسن من اي حاجه اللي هو كتشريه، هذا طبيعي ودقه بطله الكحه كاع اللي كيبقى الليل كامل ما كينعس يضرب معلقه من هذه ويرد عليا. والله العظيم الا دواء، احسن دواء للكحه كاع اللي كيكحب. واللي استفد من هذا الشيء ودار واحد التجربه، اللي كان مريض ودار هذه التجربه هذه وشرب هذا الكمون، هذه الوصفه هذه اللي عطيتكم، ولقى من النتيجه مزيانه، يدعمنا ويقولها لنا في كومونتير، ويصلي على النبي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هادشي اللي كنطلب منه، ودعوات الخير. ونشكركم مشاهدينا الكرام، جميع الناس اللي كتشاهدنا، الاخوان ديالنا اللي كيشاهدوني كاع في هذا الفيديو، واللي عنده شي حاجه وباغي يطرحها، شي سؤال ولا شي حاجه كيسول عليها. عندي التجارب بزاف وكنبحث بزاف في شي حوايج، وعندي كتب حتى الا والو، عندي كتب قدام تنستافد منهم، وكاين الناس الكبار اللي كنستافدوا منهم من خلال التجارب. ومازال عندي وصفات زويونين من خلال الشعار، من خلال واحد الناس اللي كتعاني عاوتاني من القشره ديال الراس،
من القشرات اللي فيها الراس، اللي في الراس. ان شاء الله الرحمن الرحيم مازال هاد الوصفه هادي غادي نحطها لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ولكن حتى تسيو هاد المنتوج اللي عطيتكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، ولقيتو فيه الدواء والشفاء من عند الله سبحانه وتعالى، تكتبوها لنا في لي كومونتير ودعمونا في القناه، وغادي نحط لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في اقرب وقت. والى اللقاء وشكرا. هذا قلت لك وصفه غادي نحطها لكم على حساب القشره د الراس، اللي كتكون عنده القشره في الراس. نعطيكم واحد الوصفه جميله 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 جدا، قسما بالله تلقى فيها الراحه ديالك، كيما تعاود القشره تنوض لك. تبعها سيمانه ما تعاودش القشره تحس بالراس ديالك، الشعر ديالك مخير. وشكرا. وبالتجارب هادشي كنقول لكم وبالبحث ديالي. والى اللقاء بلا ما نطول عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.